انا ناوية انه جوز جوزي، ناوية جوزه او اخر يوم بعمري. اذا بتحبيه كيف بدك تتقاسميه مع امراة ثانية؟ فرد فرشه، وحده للغنج، وحده للدلع، لوحده ترقص له، وحده تبوسه. حدا عم يفهم؟ بس كيف بتحبيه وبدك تجوزيه؟ بتحبيه؟ عندي للموت يا ماما، كيف جل عليه؟ هلا عم طعميه عسل، بس ناطره اجيب القشطه. شو هيدا؟ جوزي زلمة. نعم؟ لا ابسطه اكثر.